الناس اللي كتسول على الاقامة في البرتغال، اسبانيا او غيرها، الناس اللي عندهم فيزا ولا حتى الناس اللي باغيين يدفعوا فيزا في المغرب. درنا لكم فيديوهات كيفاش تحول فيزا الاقامة سواء البرتغال او اسبانيا او غيرها، ولا كيفاش تطلب فيزا من المغرب الا كنتي salarié ولا خدام entrepreneur. الناس ما دخلاتش عندنا الايميل اللي كتبنا لكم. الناس اللي كتبنا لهم، اللي تبعونا في الايميل وراسلونا واللي هضرنا معاهم وفهمونا، وراه بدينا معاهم. الناس قربت تسالي ال process ديالها. والناس اللي دخلونا في الواتساب رانا معطلين عليهم شهر ونص، عندنا ازيد ب 2500 message في الواتساب وكيزيدوا اللهم بارك. المشكل فين واقع؟ ان من كتجاوب الناس كترجع اللور تجاوب، كيقول الواحد راه كياخذ المعلومات مجانية. وعباد الله شكون يعطيك المعلومات فابور؟ وكما كنديروش معلومة بالفلوس. واخا ما باغيش تخدم، كاين اللي كيدخل غير يتمرقن، وانا حاس به باغي يتمرقن، ولكن انا ملزم نجاوبه، كنبقى نشرح له على نيتي، وفي الاخر كيقول لك وانت تعطلتي عليا في الجواب وشهر وانا نتسنى. اييه اخويا، ايوا كنت دخلتي للايميل وراسلتينا كنا جاوبناك في الساعة، لاننا حنا خدامين على الايميل باولويه. دابا مثلا مادام دخلتي للواتساب انت اللي غتحمل المسؤولية، لان انا ما كنتش تدخل عندي الواتساب، لان انا عارف راسي الواتساب ما غاديش نقدر نجيريه لراسي، انا ماشي جن. حنا سبعة بينا خدامين وكل شيء كيجاوب، ولكن الاسبقيه اللي في الايميل. كتكتب الرسالة واضحة كنجاوبوك بسرعة، كاين ناس مختصين. ولكن انت مادام دخلتي للواتساب حنا راه عندنا بزاف ديال الناس خدامين معاهم قدام عاد جداد، عاد خصنا نهضروا مع الناس الاخرين. ايوا راه هادشي ما كاين، وقبلوا علينا الخوت، صلاة على النبي. شوف الخوت رانا خدامين مع الناس، راه مادام كيجيكم انا message مني من بعد شهر ونص كنرجع للور، والا راه هادشي اللي قسم الله، راه كنجاوبوا الايميل اولوية. وها الايميل اللي بغى يتواصل معنا عاجل ثم عاجل، وكل شيء غيمشي وكل شيء غيصور اخي. جمعه مباركة، الصلاة على النبي، السلام عليكم.